السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله هنعمل مع بعض تورته الريد فيلفت بطريقه حلوه جدا وسريعه. ما تنسوش اللايك للفيديو لو عجبكم والسبسكرايب للقناه وتفعلوا الجرس عشان الفيديوهات الجايه ان شاء الله توصل لكم. ندخل بقى على الطريقه على طول. بسم الله. اول حاجه معايا هنا البوله اللي انا هعمل فيها حطيت فيها 6 بيضات يكونوا بدرجه حراره المطبخ، يعني مش من التلاجة. عليهم نص كوبايه ميه، وعليهم حوالي معلقه كده صغيره من الفانيليا اللي هي البودر، او ممكن الفانيليا اللي هي السائله برضو. ونص كوبايه الميه تكون ميه عاديه من الحنفيه. بعد كده بقى بحط دقيق سبونج، مش الدقيق العادي. دقيق سبونج ده بيفرق جدا جدا في التورت او الجاتوهات، بيخلي العجينه كده تبقى هشه والكيكه تبقى حلوه جدا وناجحه معانا. هفضل بقى اضربهم بالمضرب لحد ما زي ما انتم شايفين كده يبقى القوام بتاعهم كريمي خالص ولونه بقى ابيض كده. بعد كده بقى دي الوان اللي هي الوان صحيه يعني بتاعه الاكل. هفضل بقى احط منها، يعني مش هقول لكم كميه معينه لان طبعا هي انواع، في انواع تقيله وانواع خفيفه. انا النوع ده كان خفيف شويه، يعني انا حطيت كتير منه بس برضو لونها ما كانش احمر قوي. بصوا زي ما انتم شايفين اللون كان مدي على بينك شويه، فانتوا يعني زودوا من الالوان لحد ما تلاقوا اللون بقى احمر، ده افضل يعني. بعد كده حطيتها في صينيه مدهونه سمنه. الصينيه دي تقريبا مقاس 24 او 26. زي ما انتم شايفين لفتها كده لفتين وخبطتها على الرخامه خبطتين عشان اطلع منها الهواء. دخلتها بقى الفرن في الشبكه اللي في النص، وشغلت النار من تحت نار هاديه خالص اوطى نار لمده ساعه الا ربع بالظبط. هتطلع بقى زي ما انتم شايفينها كده. بعد كده جبت هنا الكرتونه دي برضو بتتباع عند بتوع مستلزمات الحلويات، هشتغل بقى عليها عشان تبقى شكلها حلو كده ومظبوطه. بعد بقى ما بردت خالص معايا هقطعها زي ما انتم شايفين تلات طبقات كده. واي حاجه بتقع زي ما انتم شايفينها بشيلها، لان انا اصلا هحتاج الفتافيت دي في الاخر، هنحطها على الوش وفي الجنب هتبقى حلوه جدا. وهشيل كده على قد ما اقدر منها عشان ازوق بيها في الاخر هتشوفوا. بعد كده معايا هنا نص كيلو لبن اللي هو الحليب، يبقى متلج خالص، حطيت عليه سكر حسب الرغبه. بعد كده ده ربع كيلو كريم شانتيه اللي هو الخام، ممكن تستعملوا اللي هو بسكر بس يعني الافضل الخام ده بيبقى حلو قوي. وهفضل بقى اضربها لحد ما زي ما انتم شايفين كده، لما اعمل كده بالسباتيولا او بالمضرب حتى الاقيها وقفت كده ما يبقاش خفيف. هبدا بقى يلا اعمل بين الطبقات كريم شانتيه. طبعا بيبقى فيه دايما طبقه خفيفه او رقيقه كده بتبقى دايما لازم تتقطع، مش عارفه ليه، فدي بنحطها في النص. وبصوا زي ما قلت لكم ببدا اشيل على قد ما اقدر من الكيكه الزياده عشان اللي هنحطها نزين بيها. وبصوا بالسباتيولا بس، يعني مش محتاجين اي بقى ادوات ولا مواضيع صعبه. هظبط بقى شكلها خالص زي ما انتم شايفين. بصوا بقى دي الفتافيت اللي طلعناها اللي قلت لكم عليها. بصوا هحطها بالشكل ده، هي طبعا هتمسك على طول في الكريم شانتيه، هتبقى حلوه جدا جدا. بعد كده بقى هجيب كيس من اكياس التلاجة عادي خالص. وبصوا القالب ده اللي هو بتاع الكريم شانتيه، وحطيت جوه الكيس، يعني مش لازم كيس حلواني، انا عايزه تبقى الحاجه سهله نقدر نعملها بسهوله، ما نحتاجش نجيب يعني حاجات مخصوص عشان كده. بعد كده بالمعلقه شلت شويه من الكيكه اللي احنا حطيناها فوق، لان لو عملت الكريم شانتيه عليها مش هيمسك اصلا، فشلت بس بالمعلقه مكان ما هعمل كده. وعملت زي ما انتم شايفين وحطيت كريز وبس كده بالهنا والشفا. كانت حلوه جدا جدا، لازم تجربوها بجد، ما شاء الله ناجحه قوي. جربوها وقولوا لي رايكم، وبالف هنا وشفا.